يما ما تجينا وحش البيت بعدك ما تجينا. أنا ودارك حزينة يا الوالدة ودارك حزينة. والله سؤال عند الولد عند البيت يسألون الوالدة يما مين يمر بينا مين يمر بينا يا بعدك بعد من يمر بينا. قامت هاي الأم تسولف لأولادها تحاكي أولادها تحاكي بناتها تخاطب العيال تخاطب أولادها شو تقول لهم؟ يما نجيكم يما نجيكم كل يوم عالتمر يما نجيكم. يا ابني وانشد عليكم وانشد عليكم واحد ورا واحد انا انشد عليك. يا ابني صار بك يا شفت الجرى وصار بك. وين توقف هاي الأم؟ توقف بباب البيت. كان أب أم يوقفون بباب البيت يباوعون للعائلة. يما على الباب على الباب كل جمعة جي واقف على الباب. يما كبار واطياب كبار واطياب وتفقد اولاد كبار واطياب. يما قلبي ما طاب قلبي ما طاب يا بعد وين عليك يا قلبي ما طاب. قام يسألها الولد شو يقول لما؟ يما والله مشتاقين والله مشتاقين يما شوفتك والله مشتاقين. أنا والله مشتاقين يما شوفتك والله مشتاقين.